Tana ayyoota nya takka dubban maqaan siidaa Hindii jamti ammoo isini umnin warra rasuula rabbiiti sallallahu alaihi wasallam beeytanii isii tana maalif beeytan abbaan isiidha fasayyidu min saadaati makhzuum almarmuuqiin abbaan siidaa nama kabajamaadha sayyida banii makhzuum wajawaadu min ajwaadil arab المعدودين أرجع ورّا قرتيغا عربا خيسا حتى إنه كان يقال له زاد الراكب جنين زاد الراكب جتوني قلانا ما خرا ديمو يجول سنكينا ما خرا ديمو مالف جنان أرجو من الرا نمني مالو شفتر غريتما قرتيغا الرافة عليبرا دبرا الرانياتي لأن الركبان كانت لا تتزود إذا قصدت منازله وقا من إسا قصد دي namni karaa deemu tokkollee nu sinqii harkatti hin qabatu oo saarat fi suubati amma zawjuha jaarsi isiidha Abdullah ibn Abdul Asad ahadul asharati saabiqiina ila al-islaam tokkoo warra saabiqoota islaamummaa hangafatti seeneesan idh lam yuslim qablahu illaa Abu Bakr Siddiq wa nafarun qaliil Abu Bakri fi nama waa xiqqoota isa dura islaame لا يبلغ أصابع اليدين عددا كبار كلامانين غانجي كمنار كلاماني دي دمامي خدانيمي نما خدانين غانجي تشاتي أما اسمها فهند لكنها كنيت بأم سلمة ثم غلبت عليها الكنيات نما تكتوك بابلو جتون خن هالبلو جتون كان يرنجفتي مكان أسيتون أسلمت مسلمة مع زوجها جارسا وجين إسلاميتي فكانت من السابقين ورد إسلام الرا إسينس أيضا غير إسلامة ورد في الرا يجودا فكانت من السابقات إلى الإسلام دبرتو ترى ورد غير إسلامة في الرا تاتي أما وما إن شاء نبو إسلام أم سلمة وزوجها ودون جار سيسي خنافي ودون إسيدا إسلامان جتون وقم فجاته حتى حاجت قريش وماجت قريش دبنتم هدو إسيرك كته وجعلت تصب عليهما من نكالها ما يزلزل السم السلاب دبا عذابها ما وان أغاور قداس وصوصي سلاكس عذابك كسيسان الزبن قريش فلم يدوفا جروا اللبن ولم يهنا ولم يتردد إسلام مرة في بالله ولما اشتد عليهم الأذى وأذن الرسول صلوات الله عليه لأصحابه بالهجرة إلى الهبشة بيت هبشة دا إثيوبيا تأمّا جامتنا جاوسا بيا هبشة جامتي ديما أتشغلا إغاچن كمتني جاني صحاباف حيما باسن يروتنا كانت يجر لمن في طلية المهاجرين وردوا بغرتي مهاجر توتا غافسم إثيوبيا رفرا مدت أم سلمة وزوجها إلى ديار الغربة وخلفت وراءها في مكة بابنها البازيغ في مكة بيتها البازيغ من يسيدا خن درجة كبو قلّا أتشتي ديفتي إثيوبيا رفت وعزها الشامخ وإذا الشامخ درجة غرتيغا قدو قبض أتشديفت ونسبها العريقة متسبة ذلك كله عند الله رب برلك كاوته باتي جورا مستقلة له في جنب مرضاته واتكم أمه والنسين يسير راهم نخن قبينيا في درجة نسين قبضسون جال رب برت مواتكم وعلى الرغم مما لقيته أم سلمة وانسي مدتي وصحبها من حماية النجاشي نضر الله في الجنة نجاشين أجت بغرتها إسان سمته رب جنة أنا كان نيسو فقد كان الشوق إلى مكة ما بتلواه
hedduu makkaani jaalatan biyya waayin itti buute waan taateef walhaniinu ilaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam masdari hudaa gama ergamaa rabbitti hawwiin isaanii guddaadha. Jalqaba bakka irraa duba qaceelloo waraabbataniiti ergamaan rabbii yafrii kabidahaa wa kabida zawjihaa faryaa wanni onnee isaanii nyaatu isaaniin adda ba'uusan ثم تتابعت الأخبار على المهاجرين إلى أرض الهبشة بأن المسلمين في مكة قد كسر إرجنا ودون هدون إسلام مكة هدو بايتني جراني لكويس عدد ثاني هدو ما تنجتور أجيان أي مكة بإسلام جرجيرم تجان تليفون نجرو يروسنت وأن إسلام حمزة بن عبد المطلب وعمر بن الخطاب قد شد من أزورهم نما على نسان سر إسلامني حمزان إسلامه في عمر بن الخطاب إسلامه دا كن اللين أدون إسانجه وكف شيئا من أذى قريش هدو كنكين قريش داد أبته عنهم فعزم فريق منهم على العودة إلى مكة ورين غافسا إثيوبيا دفن جعفر وجنم سديتمي سدي غرين سانيني دچان جچودا خرا مكة يهدوهم الشوق ويدعوهم الحنين كيسان أوفو شوق فكانت مسلمة وزوجها في تعليقات العائدين أمس ورغرتي متدورتي دي بيتان جتولا غرم مكة دا لكن سرعان ما اكتشف العائدون أما والنسان أرغن وقادفا وان دغاني ولد أن ما نمي إليهم من أخبار ودون سانجه كان مبالغا فيه حالا ودو انجيسو وأن الوثبة التي وثبها المسلمون بعد إسلام حمزة وعمر غامزة في عمري utaalchoo kaa'uu sochiin godhamee jiru qad quubilat min qureeshin bihajamatin akbara duula hamaadhaan wajji wal qunnamte faftanna almushrikuuna fi ta'diibi almuslimiin jiilchaa gosa gosaa rakkoo adda addaa irra gahuudhaan afaan ba'uudhaan durajjennaa islaamaa godhan jarri garteegaa qureeshotaa kun وترويعهم وأذاقوهم من بأسهم حالا على لسان دمسيسا ما لا أحد لهم به من قبل وأنسان درن بكمين عند ذلك أذن الرسول صلوات الله عليه لأصحابه بالهجرة إلى المدينة أكا مدينة قلنيف فرقم ربي هيما قدن فعزمت مسلمة وزوجها على أن يكون أول المهاجرين فرارا بدينهما أما سلمدا مكة دي سنقر مدينة هجرة بوداف وردره خيد متوراف مرatan جارسيسيتي وجين وتخلصا من ذا قريش لكن هجرة أم سلمة وزوجها لم تكن سهلة مكة قد سني غير مدينة بون ساني دبي لافان تره ميسرة كما خيل لهما أكيسان سمك بتنين فالا دفت لافتون تاني وإنما كانت شاقة مرة ألفات هدويت خلفت وراءها مأساة تهون دونها كل مأساة فلنترك الكلام لأم سلمة لتروي لنا قصة مأساتها مدنو جمتو ركوها ما غافا كن نمتي مي إسيد أفديفنا إسين هانو دبتو فشعورها بها أشد وأعمق إسيتو حالا نبت وانتهي حالا غفقينيا ركو غافا مدتي إسيتي مبيقا وتصويرها لها أدق وأبلغ قالت أم سلمة أتجتي آيو الدين لما عزم أبو سلمة على الخروج إلى المدينة أبو سلمة نقامرت غير مدينة ديمو أعد لي بعيرا قالت كناف قبسة ثم حملني عليه إرن باتي وجعل طفلنا سلمة قرباخينيا جول سلمة جامخنا في هجري أخان كبا ومدى يقود بنا البعير قال يا متاك بين دبري وهو لا يلوي على شيء وان تكتبت ملته وقبل أن تفصل عن مكة ودو مكة قال لك بهم رآنا رجال من قومي بني مخزوم ور خينيا نؤرجي جري ور خينيا بني مخزوم فتصدوا لنا خرجت وقالوا لأبي سلمة إن كنت قد غلبتنا على نفسك يو نفسك تنتظر أن ننجفتي
فما بال امراتك هذه إيستين دم تجارتي تنتتنا وهي بنتنا بر الموتين فعلام نتركك تأخذها منا وتسير بها في البلاد نرى فوتي بيغيسن وليغا دين جوغدا يخاو ديمتا ثم وثبوا عليه توتالا وانتزعوني منه انتزاعا إسار كان فرأة وما إن رآهم قوم زوجي بنو عبد الأسد هقاني في ورّي يارزقيا وقارقن يأخذونني أو أنا وطفلي أنا في جل قرباق يفودا حتى غضبوا أشد الغضب جرنا فودو غناف حالا نرى وقالوا لا والله لا نترك الولد عند صاحبتكم بعد أن انتزعتموها من صاحبنا انتزاعا إيجا انت لم قرباق ينرافودتن نتز الموت يسنبرت تنديف نجتين تونس ور جارسا jechuudha فهو ابننا بر المخينيا ونحن أولى به نبرت قدة التهاكا ثم تفيقوا يتجاذبون طفلي سلامة بينهم على مشهد مني وسمنا نرجو قربا وركتك بني ببتن حتى خلقوا يده وأخذوه فودان قربا وفي لحظات وجدت نفسي ممزقة الشمل وحيدة فريدة جارسي ينبرا بافته قطه قربا يلي نار كافودة ورساني فزوجي اتجه إلى المدينة فرارا بدينه ونفسه نفسه ساتف دين ساتف بقته إيسا فراغرته المانس أنس قرباس إيس وولدي اختطفه بنو عبد الأسد من بين يدي مهتما مهيضا دوبا درتيغا ممزقا مكسرا نچچبسني فلتن يتغرتي نوار كافلتن أما أنا فقد استولى علي قومي بنو مخزوم قومنت يا بني مخزوم أكما جارسار كان فلتن نرت التات وجعلوني عندهم إفبرن قبن ففرق بيني وبين زوجي وبين ابني في ساعة ساومتكتن دبي جارسغياس غرباغياس ندبي ومنذ ذلك اليوم جعلت أخرج كل غداة إلى الأبطح غنم الراو جنبي دري مكة تقبيتمن فأجلس في المكان الذي شهد معصتي بكن اتبالان نبوت سندكه واستعيد سورة اللحظات التي هيل فيها بيني وبين ولدي وزوجي بكى أنا في جارسي في المنطية والدم لسان من دكو غنم الراقب وذل أبكي نمبويا حتى يخيم علي الليل حقال كنت كان وبكم سنين بويا وبقيت على ذلك سنة أو قريبا من سنة حقا متى جنيتك متى ديانتي إلى أمر بي رجل من بني أمي ilmaan adii yeroo keenya irraa gurbaan tokko na bira dabre faraqqa li haali haala ani itti jiru kana argee rifatee warahimanii waqaala libanii qawmi duba warra keenya dhaqee akki jeen alaa tutliquuna haadhihi ilmiskiinata sita miskiina maa qabdanii teessaniin farraqtum beynahaa wa beyna zawjihaa wa beyna waladihaa jaarsaan adda baaftan ilmoon adda baaftan maa azabdan wamaa zaala bihim yastaliinu quluubahum odotti haasawu لافساد في دوبا غرتي قلبي ساني ويستدر عطفهم چوبه رغاتون ساني ناف چوبه حتى قالوا لي الهاتي بزوجك إن شئت يوفيت ديم جار سخيتي دقا بنانجان ولكني كيف لي ألحق بزوجي في المدينة وأترك ولدي وفي لذتك الكبدي دوبا مي جار سخي كومتين اتدقا مدان أنيتيا الموتيا سيديسي خيه دوبا مدينتي هقارن خط جار سبرتي أمس تونس غرانا غبون ديفتو مالي خو معلومة هوغان غربان أنا ستديك في مكة عند بني عبد الأسد كيف يمكن أن تهدى لي لوعة أو ترقى لعيني عبرة أكمت مما نرى كورا أكمت دوبر رؤونك يخن نرى وياها وأنا في دار الهجرة وولدي الصغير في مكة أنا بيهجرة سندك غربان كي مكة خجرو لا أعرف عنه شيئا خن ودوساتك كان قمني ورأى بعض الناس ما والج من أحزاني وأشجاني فرقت قلوبهم لحالي قرين ما أرجع حالا نتجر خناف نعرفته وكلموا بني عبد الأسد في شاني دبيت يخيسة اتهاسا وسأطعفوهم علي فردوا لي ولدي سلامتا قربانا دي بسني ولد الشاني لما أنشاء أنا تريثها في مكة حتى أجد من أسافر معه وأن تره نما مكة رأي مالدي وارقد فقد كنت أخشى أن يحدث ما ليس بالحسبان
وأن يادي وين مدتان باينا ياتشيسي فيعوقني أن اللحاق بزوجي عائق جارسخية تقو هاغاني سبرنا كو جدو تنتي خاطر انا اتس وين افان دفتي لذلك بادرت فعددت بعيري غارخ ينن كوبي فدي وودعت ولدي في هجري غرباو خخايد وخرجت متوجهة نحو المدينة أريد زوجي خرا مدينة خت جارسخيم تدقوداف وما معي أحد من خلق الله خلق رب رانم تكون برنجرو وما إن بلغت التنعيم وقم كراتش بيتنعيم بكجانغو حتى لقيت عثمان المطلحة عثمان المطلحة أرجي فقال إلى أين يا بنت زاد الراكب يا بنت زاد الراكب اسمت دمت فقلت أريد زوجي في المدينة جارسخ يا مدينة جرا أتشتني تلقوا ديما قال وما معك أحد نمت كل سبرنجرو قلت لا والله إلا الله يا رب متاتي ملي نمونجرو ثم بني هذا غرباه يخنا وتاتي ملي نم بران قبتين خوخا قبدو خنا غرسيت قال والله لا أتركك أبدا حتى تبلغي المدينة حاجة مدينة جيسوتي قبا واسنديس ثم أخذ بختام بعيري قال خي نكبه چنچلا وانطلق يهوي بي ناندي متقديسه فوالله ما صحبته رجلا من العرب قد أكرم منه ولا أشرف نمها لم غاري دا خكنا مسني وانقري كان إذا بلغ منزلا من المنازل ينيخ بعيري خقابك قبا نجيني قال نجيبسا ثم يستأخر عني تقوتشنا الرهيكا حتى إذا نزلت عن ظهري هجرا ددرا قبو واستويت على الأرض دنا إليه اتدعاته وحتى نغرها له مشار على فقده وقتاده إلى الشجرة وقيده بك مخاخ جيسي هاقال لي أكوانيات فيها ثم يتنحى عني إلى شجرة أخرى إذن مخبرا جلتشيك فيتجيه في ظلها قربتنا عندي مخن عثمان مطلع كن انشيسا فإذا هان الرواه قام إلى بعيري وقال في خونجس فوده قال خي نافه فعده وقدمه إلي نتبرسا ثم يستأخر عني ويقول اركبي يا بدجا فإذا ركبت يا بدي واستويت على البعير أتى فأخذ بختامه وقاده فوده ديمن قال چنچلك به وما زال يصنع بي مثل ذلك كل يوم حتى بلغنا المدينة هذا مدينة جنوتي فلما نظر إلى قرية بقباء لبني عمرو بن عوف غند قباء غند بني عمرو بن عوف هوغا جنو قال زوجك في هذه القرية غند جارس خيونو أسجرا فادخليها على بركة الله بركة ربي وجسيني ثم انصرف راجعا إلى مكة خرا مكة خطي اجتماع الشمل الشتيت حاسكا والدبدي الدفجات بعد طول افتراق ايغا دوباد دام فجيني ساني ايراتوري ولقبمه وقرت عين ام سلمة بزوجها جارسيتي وجه الارغ نجسي داس جدي وسعيد ابو سلمة بصاحبته وولده ابو سلمانسي ورسات في الموسات وجه الديبي ثم طفقت الاحداث تمضي سراعا كلامه البشر اغنا وانت مدنو داون ديكو هاغوما لبسو يتنو جلا بكتنا بوتي دمني ركو فهذه بدر يشهدها أبو سلمة ويعود منها أما لولا بدريتف ندكن أبو سلمان دكي ويعود منها مع المسلمين وقد انتصروا نصر مؤزرا أتشتي دوبا غرتيغا حالا نصر من بدري سنت ربي نساني تمسي نصري جبدو ربي نها تمسو نصري ربي نوجهاتاتو وهذه أهد ندفن يخوض قمارها بعد بدر إيغا بدريتي لولا أهد جاموني لكن أتشتلي ويبلي فيها أحسن البلاء وأكرمه ربي سخبج لكنه يخرج منها إسراني بي وقد جرها جرحا بليغا هدو مدى حمتوتا كمداي فما زال يعالج حتى بدا له أنه قد اندمل مدان كني ملاقودتي لكن الجرح كان قد رم إيتيباك با على فساد فما لبث أن اتكأ التيركة والزم أبا سلمة الفراشة مدان أتشتي حالا مدى يكوني فراشة إساق أبسيسي خود الدبي وفيها كان أبو سلمة يعالج من جره أتشدوبا ودما والله نتجرو
قال لزوجه يا أم سلمة سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يصيب أحد مصيبة نمتك مصيبا تيته فاسترجع عند ذلك إنا لله وإنا إليه راجعون يوجد يقول اللهم عندك اتصبت مصيبتي هذه اللهم اخلفني خيرا منها مصيباتنا روان قالوا بكنا أبو سيوجد إلا أعطاه الله عز وجل ذل أبو سلمة ربي وانسى نمك النافجي أبو سلمان أكتره فراش ما يسارته قيوان الدفن ركبسته وفي ذات صباح جاءه رسول الله صلى الله عليه وسلم ليعوده دبا أبو سلمان قافته رفه فلم يكد ينتهي من زيارته ودو زيارة إساتنا انفتات ويجاوز باب داره حتى فارق أبو سلمة الحياة أبو سلمان الدنيا قال لك كسي فأغمد نبي الله عليه الصلاة والسلام ارجم ربي جوالتنك ببيده هركسا الشريفتين عيني صاحبه إذا دوب غرتي أبو سلمة دا وليش شكومي ورفع طرفه إلى السماء طرفه إذا إسا سمت القبي وقال اللهم اغفر لأبي سلمة يا رب أبي سلمة أرى رميف وارفع درجته في المقربين واخلفه في عقبه في الغابرين شني ساخستي يا رب بكبوسف واغفر لنا وله يا رب العالمين يا رب دبرتين في ساف اللي أرارمي وافصاله في قبره ونور له فيه قبري سال بلسي في إبسيف جده من ما أنت نغرتي أبان سلامات ويخنا تاي دعائي تزيادات نقود إرقم ربي عليه الصلاة والسلام أما مسلمة فتذكرت ما رواه لها أبو سلمة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وان أبو سلمان إرقم رب الرحيم سيادتي فقالت اللهم عندك أحتسب مصيبتي هذه أن مصيبتي يتنا ربي برلك كاوده يا رب نقلت يسجد لكنها لم تتب نفسها أن تقول اللهم اخلفني فيها خيرا منها يا رب بكنا أبوسي نما يسرت على يجوتنا قلبي جو دسنا جن لأنها كانت تتساءل ومن أساه أن يكون خيرا من أبي سلمة نمنا أبي سلمة أجعل نما أرقماه وأن جتوت اتدقان لكنها ما لبست أن أتمت الدعاء دعائي رافون انتاتو أتشبوت تيتو لفرا تيكو چال جتة هقا بكسان قباجيس واخلفني خيرا منه تنا بكتانا هقا خابي سلامات على يارب بكنا أبوس يجو تنا تيكو چال راتي دعائي انتو نرقما رب الرالفته حفو وارانتاو يتي بكان جيسي حزين المسلمون لمصابي مسلمتا كما لم يزنوا لمصابي أحد تزياب غرتيغا أبا ما نشيتف إسلام نكفتون مقدن نمتكو بكسيتو سون قدين وأطلقوا عليها اسمه أيما العرب جنين أيما العرب جتوني تندوبا غرتيغا المرأة التي فقدت زوجها تدراجار سد أبديتشورا إذ لم يكن لها في المدينة أحد من ذويها غير سبية صغار كزغب القطع جولتي تكو أكا غرتيغا سلاك زغب القطع جتوني إلمان واني أدري موال جانين اللي خغرتي غفلام مسيبالي مغرسين سنين جان شعر المهاجرون والأنصار معا باقي مسلمة عليهم حقا مسلمة خيسان الرجل أنصار المهاجرين دين هبتن فما كادت تنتهي من هدادها على أبي سلمة هقا أبي سلمة را باتين أفوري في قيان خدن دبري تقدم منها أبو بكر الصديق يخطبها لنفسه فابت أبو بكر ناسف رجين ندد أن تستجيب لطلبه ثم تقدم منها عمر بن الخطاب فردته كما ردت صاحبه ندد ثم تقدم منها رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجما ربي اتدفه أنا تصف راجين فقالت له يا رسول الله إن في خلالا حالتك قبائتين ثلاثا حال سدين قبا فأنا امرأة شديدة الغيرة نما هدو هنا في قبتك أن فأخاف أن ترى مني شيئا يغضبك فيعذبني الله به حال سي أرسطوكو نراتي أغرتي ربي نادبا صدا داجتين
وانا امرأة قد دخلت في السن اما اللي انما قد هدايت انما امرأة خيسا اتشديمي وانا امرأة ذات عيال ان اللي اما اللي نما قرتيغا جوليك ابو تكل راجتين وانتوتا خانان قبا دوبا كمي جتين فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما ما ذكرت من غيرتك أمو هنا في فإني أدعو الله عز وجل أن يذيبها عنك رب سيخد لك رب سراك أبو هنا في أما ما ذكرت في من السن نما قدامه من قدامه يجته فقد أصابني مثل الذي أصابك أي اللي نما قد علىكم خنكتي وأما ما ذكرت من العيال جولنا موت تاتنتيمتو فإنما عيالك عيالي جولنت جولتي يجانين ثم تزوج رسول الله صلى الله عليه وسلم من أم سلمة والرئيساني قدتان فاستجاب الله دعاءها دعاء سيدا ربك إبله وأخلفها خيرا من أبي سلمة رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي بكبوسه ومنذ ذلك اليوم لم تبقى هند المخزومية أما لسلمة وحده قيا سنرى توكو تاتي هذا سلمة جاني أم سلمة قفه دوهن تهين مؤمن توتا شفافو وإنما غدت أما لجميع المؤمنين وان هذا وان ورّ إرقما ربي تاتف مؤمن توتا شفاف هذا تاتي ترتي نضر الله وجه أم سلمة في الجنة ربي فولا يسيدها افتن سجنة خيست ورضيها عنها وارضاها رب الرها جالتو نلي رب الرها جالتو